نتواصل معكم مشاهدين عبر الهواء مباشرة. سيرة ومسيرة نفرد اليوم لحواء الطقطاقة أو حواء جاه النبي، واحدة من النساء السودانيات المناضلات. غنت للسودان أو السودانيين في وقت كانت المرأة السودانية هي دائما تتكلم بحياة. دعونا نتابع جل ما تقوم به حواء الطقطاقة من خلال هذا التقرير ومن ثم نعم. حواء جاه الرسول الشهيرة بحواء الطقطاقة، امرأة سودانية وبصمة نيرة في تاريخ الاستقلال. ولدت حواء عام 1926 بمدينة الرهد غرب السودان، وهي تنتمي إلى أسرة محافظة، حيث بدأت الغناء وهي طفلة في بيوت الأفراح. أنا حواء جاه الرسول، لكن طبعا لما نحن طلعنا في الفم ما مسموح لنا وشردنا من أهلنا وأجبرونا علينا ما نجيب أساميهم. اسمي الثابت في الإذاعة لغاية الآن حوا حمد، حمد ده زوج أمي بعد أبوي توفى، برضه جاء قال لي أنا مالي للربا والتلفت ديش اسم أبوك تجيب اسم. بعد وفاة والدها هاجرت إلى أم درمان في دار الإذاعة، وتعرفت على عمالقة الفن السوداني أمثال الكاشف وعائشة الفلاتية ومنى الخير ومهلة العبادي. الفن طبعا لما جينا ما عندنا بيوت ثابتة، كانت المرحومة عائشة الفلاتية طيب الله وصراها وفنانة وناضلت وغنت في الحرب العالمية ومشت كرم، وكانت معاكسة من أبوها. أبوها ذاته كان شيخ سجاجة شيخ مصر العباسية، فجاد علينا مهل العبادية. منى الخير أخيرا من بري هنا برضو معاكسة، فاطمة الحاج، كلنا ما عندنا المرة عندها فينا بيت ما في، لأمين إبراهيم الكاشف في جامع فيصل ده شارع الحرية كان منزله. قاعدين قعدنا وزول بيجينا ما في ولا بنمشي أهلنا ولا شيء، نغني ونمشي ونجي قاعدين على الكاش، وكتار من الفنانين كانوا معاكسين برضه مع الكاش. تميزت حواء بقوة الشخصية وجمال الصوت، فهي امرأة وطنية تؤمن بقضايا الوطن، حيث انضمت إلى حزب الأشقاء بقيادة الزعيم الراحل إسماعيل الأزهري وغنت له. سيبوني يا أخواني ما تعتبر أول مرأة سودانية ترتدي الثوب السوداني الذي نقش بعلم السودان بألوانه الزاهية. علم السودان غنت حواء الطقطاقة له وهو يرفرف عاليا خفاقة، وقد قامت بتصميمه الحاجة سريرة. شهرة حواء الطقطاقة لم تكن في السودان فحسب، بل مثلت الوطن في كثير من المحافل الإقليمية والدولية والمناسبات الاجتماعية، فغنت في زواج الملك فاروق على الملكة ناريمان بوجود نجوم الطرب العربي أم كلثوم وعبد الوهاب. أعجبت سيدة الغناء العربي بجمال صوتها، كما غنت للرئيس الراحل ياسر عرفات عند حضوره للخرطوم لدعم القضية الفلسطينية. أعجب الرئيس عرفات بقوة صوتها وأهداها شالا احتفظت به حتى مماتها.